السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نكملو الكوريكسيون ديال الكونترول ديال لاتوميستيك. وصلنا للكيسيون الكونترول، وصلنا للكيسيون 4. Quel est de ces deux atomes celui qui possède le plus grand potentiel de première ionisation en plus justifié. Voilà. أول حاجة دوينا على واحد لاتوم نوتر لي زيليمون اكس بوزيد 31 الكترون، و استخرجنا تاني واحد الاليمون اخر اللي هو ايكغيك كينتمي لا ميم فاميل دو اكس اي لا بيريود دو ان موان دو. فوالا اللي توصلنا كاع لهاد هادي كيسيون. دابا غنجاوبو على الكيسيون 4. عندنا واحد الاليمون اكس كينتمي لنا appartenant لا فاميل 13. فوالا. وعندنا ليليمون اي حتى هو كينتمي لنا نكتبو ماشي مشكل appartenant لا فاميل، نديرو هنا لا فاميل 13. فوالا بجوجهم كينتميو لا ميم فاميل. فوالا دونك غنشوفو كل واحد و ان ماكس ديالو، يعني الكوش فالونس. عندنا نديرو واحد هاد الايطاب هكذا، نديرو ان ايكال 1 n égale à 2 n égale à 3 n égale à 4. حقاش n ماكس بالنسبة للإليمون x كتساوي لنا 4 هنايا، وبالنسبة للإليمون ديال y هنا عند n ما بين n égale à 2 n égale à 1، وهنايا الإليمون x لحقاش n ماكس ديالو كتساوي لنا 4. فوالا داكوغ. عندنا لينيرجي ديونيزاسيون ديال هاد ليليمون ايكغيك راه كبر ستريكتومون من لينيرجي ديونيزاسيون ديال اكس. غنبينو علاش هادي كبر من هادي. فوالا اولا on allons de haut en bas dans la même famille. Voilà. و z augmente. بحال z augmente. دابا عندنا x عنده z ديالو كتساوي لينا 31. z augmente يعني z ديال x كتساوي لنا 31، و z بالنسبه ل x كتساوي لنا 5. حنا خرجنا في الكيسيون اللي قبل كتساوي غير 5، يعني ملي كتساوي 5 ان ماكس ديال شحال غتكون. نشوف شي ورقه اخويا نقدر نبين لكم في هذه. هي كاينه، نبين لكم في هذه اكثر. مثلا عندك اكس ليليمون اكس عنده 31. فوالا عندك الكونفيغوراسيون ديالكترونيك غادي تكون حتى ل ان ايكال 4، يعني n égale à 1 n égale à 2 n égale à 3 n égale à 4. فوالا يعني شوف شحال ديال واحد لا ديستانس، واحد المسافه بعيده على سميتو. يعني الا كان زاد اوغمونت كتكون واحد المسافه بعيده على الالكترون على لاطوم. فوالا
بالنسبة للإيكغيك عندنا ان كتساوي لنا غير جوج، واحد جوج، واحد هاني قالها دو، هاني قالها جوج، يعني قريبة. هنا تكونو لي زيكترون، يعني هاد المسافة اللي هي قريبة بالعكس ديال هنايا، هادي هو زاد اوغمون. فوالا نكملو. تاني حاجة لو nombre de couches augmente n. فوالا تالت حاجة اللي قلت لكم دابا ديستانس، ديك المسافة البعيدة النوايو الكترون بيريفيريك. بيريفيريك الكترون بيريفيريك، يعني هاد المسافة اللي شرحت لكم هنايا. هنا عندنا واحد النوايو، هنا عندنا واحد النوايو والالكترون اللي كيدورو حدا النوايو، يعني المسافة ما بين لي زيليكترون على النوايو داك لا ديستانس قد ما كانت بعيدة قد ما كتكون ديك لا فورس بين الالكترون والنوايو كتكون قليلة، وقد ما كانت قريبة قد ما كتكون لا فورس كبيرة، ديك لينيرجي كبيرة. فوالا لينيرجي باردون. فوالا ثالث حاجة اللي ممكن ندويو عليها لا فورس. هيا وصلنا قلت من عيد دابا لا فورس نوايو الكترون بيريفيريك. بيريفيريك كي دايره غتكون ديميني، الا كانت زاد كبيره وكانت لا ديستانس غتكون كبيره، كي غتكون لا فورس النوايو بين النوايو والالكترون غتكون ديميني، يعني غتكون صغيره. فوالا غتكون هابطه. فوالا وممكن نزيدو واحد الحاجه اخرى، يعني غيكون الالكترون دو بلي اون ليبر، يعني غيكون بحال بنقولو غيكون واخد بحال واخد راحته، عنده واحد الحريه ديالو التامه، مابقاش ديك لا فورس ما كايناش. فوالا واخر حاجه غتكون الانرجي ديونيزاسيون ديميني، هي غتكون ديميني اوغمونت، ممكن نرمزوها بحال هكا طالعه غادي هابطه. فوالا فوالا وصلنا دابا لهنا. غندوز دابا للتمرين، باش ندوزو للتمرين الاول تيورام دو بور. Voilà. Selon la théorème de Bohr, l'électron est animé d'un mouvement circulaire uniforme. وهاد الحركة اللي هي منتظمة circulaire autour d'un noyau اللي كدور النوايو de charge ZE le rayon de trajectoire circulaire et l'énergie correspondant sont donnés par عندك R1 كتساوي لنا A0 N كاري sur Z، أي عندنا EN إيكالا OH Z sur N على puissance كاري. فوالا السؤال الأول، l'électron d'un hydrogène existé se trouve sur un cercle cerclé de rayon 3 à 0 et possède
de l'énergie EH. Voilà. Question الأولى A. Montrez que le numéro atomique de ce hydrogène watt est égal à Z égale 3. De quel hydrogène watt s'agit-il? Voilà. واش من hydrogène watt كينتمي. Voilà. Voilà. نديرو l'exercice الثاني. exercice الثاني عندنا A. أولا نكتبو أن R N كتساوي لنا في المعطيات عندنا A زيرو N كاري سور Z دي فوا. هنايا لاحظتو معايا عطاونا هنا عطاونا R N كتساوي A زيرو فوا N كاري سور Z، وعطاونا هنايا l'électron et hydrogène watt existe se trouve sur un cercle de rayon 3A0. فوالا فين عطاونا هنايا R N كتساوي لنا يعني كتساوي لنا 3A0. فوالا كتامبليكي لينا اللي كتساوي يعني كتامبليكي لينا ان كاري غتسامبليفيو دي مع هادي تبقى لنا ان كاري كتساوي لنا 3Z. فوالا نسميو ديال الاولى. فوالا غادي نجيو حتى لهنايا غنشوفو او ان عطاوها لينا، وان يعطاونا او ان كتساوي لنا او اش يعني لينيرجي دو هيدروجين وات فوا زد سور ان على بوسونس كاري. فوالا كتساوي لنا قلنا هي او اش فوا زد كاري سور ان كاري. فوالا اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ديك هاد او ان كتساوي لنا لينيرجي هيدروجين وات. فوالا كنسامبليفيو يعني هادي كتساوي لنا هادي غنسامبليفيو هادي مع هادي غتامبليكي لينا ان زد غتساوي لنا ان سي صا. فوالا نسميو مثلا هادي جوج سامبليفينا وكاري مع كاري مشى بقى لنا زد غتساوي لنا ان. دونك دابري واحد أي جوج يعني أن هنا زد غتساوي لنا ان يعني غنعوضو هنايا ان غتساوي لنا يعني غنعوضو زد هنايا بان بالكاري يعني غتسامبليفي هادي مع هادي اش غتبقى لينا؟ غتبقى لينا ان زد غتساوي لينا 3 سي صا. فوالا حنا خرجنا من باب واسع. دابا غنشوفو اش من الهيدروجينات كينتمي لينا. فوالا من زد كتساوي لنا 3 لما كنتمنا من ال اي هو معروف عندنا ال اي كتساوي لنا 2 بليس. فوالا كنكونو سالينا هاد الكيستيون الاولاني. كنتمنى تكونوا فهمتوا معنا هادشي هذا واستفدتوا معنا اكثر. مازال ان شاء الله نكمل معكم الكوريكسيون ديال الكونترول في الحصه القادمه ان شاء الله. ما تبخلوش عنا بارطاجيو مع صحابكم وديروا ابوني باش كلشي يستافد.